الله خلينا نرتاح شوي. لك ما بقولنا شيء بنوصل. قوم شد حالك يلا. يعني وصلنا؟ لسه بدها شوي، تعال نقعد هنيك نرتاح. قوم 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 قوم. يا رب والله تعبت. خد خد. الحمد لله، واخيرا بعد العذاب وصلنا بخير وسلامه. اخ يا اخوي، شفنا الموت بكل الوانه. هيك هيك كنا عم نشوف كل يوم الموت 1000 مرة. اخ يا اخوي، الحرب سوت فينا، طالعتنا من بيوتنا وهجرت العالم من بلادها، بس الحمد لله على كل حال. دوم كملوا يا رب. اشتغل تليفون شوي. اشتغل. تعال نروح هون شوي لهلا. محمد، ايش رايك نتصل على رفيق بابا؟ اسأل على سكن شبابي، يمكن يقدر يساعدنا. يا اخوي كل هالفترة ما دقينا له، ما اتصلنا فيه، ما بعثنا له حتى ولا رسالة، على اي اساس ندق له هلا؟ لك يا اخوي، ما بتتذكر لما نزلت قذيفة على البيت وتوفى بابا الله يرحمه؟ شلون الزلمة ساعدنا ووقف معنا؟ اكيد لما يعرف انه نحن جينا على تركيا اكيد رح يساعدنا، على الاقل كم يوم. توكل على الله، دق له. Şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. The number you have called مغلق التليفون، مسكر. مبينة من أولها، باينة والله باينة. متعودين، بس الا ما تفرج. الحمد لله على كل حال. قوم خلينا نمشي. السلام عليكم. وعليكم السلام. معلم، نحن واصلين جديد من سوريا وما لنا حدا هون، إذا في حواليك مكان نتقوى فيه وسكن شبابي أو بيت صغير، إيش مكان يكون؟ والله ما في حوالي، إذا بدكم لقدام شوي طلعوا. يعطيك العافية. السلامة. تفضلوا شباب. وانت عم تسأل على سكن شبابي؟ ليه نحن ليش بتعرف حدا عنده سكن شبابي؟ في بهاي البناية سكن خاي. بديك الزاوية؟ الله يعطيكم العافية يا رب. شباب. امشي منيح، الله فرجك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. تفضل. دلونا لهون في سكن شبابي. ايه تفضل، انا موجود. حضرتك صاحب السكن؟ في عندك مكان لشخصين؟ ايه موجود، سكر الباب والحقني. ويا ايش رايك عمر؟ والله ما بعرف ايش ضل لك. بس بعد اذنك عمي، هالتخت مليان، في عندك هالتخت والفرش اللي جنبه. ايوه، غرفة ثلاث اشخاص. نعم. ما في غرفة لشخصين بس قريب لاخوي؟ لا والله مع الاسف. معلش بندبر حالنا، انت بتنام هون انا بنام هون. محمد طلع روحي، طلع الكركبة، يعني ما بعرف ايش ضل لك، ما بعرف. معلش حوال، معلش توكل على الله. والله بدك تعذرني، ما فيني اساعدك اكثر من هيك. طيب مو مشكلة، نظبط امورنا. السلامة. الحمد لله لقينا سكن والله. الله بربك بتسميه سكن؟ موضوع الله خاي، موضوع الله، لقينا مكان نتقوى فيه. الحمد لله. حسبنا الله ونعم الوكيل بس. استهدي بالله اخوي، استهدي بالله. يعطيك العافية معلم. الله يعطيك العافية. معلم، اعطينا كاس قهوة سادة معلم.